خلصنا تركيب نظام الصرف الصحي وسكرنا عليه مثل ما شفتوا بالفيديو الماضي، وصار جاهز لنشبك فيه الكرفان، وبلشنا نجهزه لبرد الجبال. عزلنا الأرضية وركبنا نظام تسخين مي جديد، وطورنا نظام التدفئة لنضمن إنه يضل شغال منيح وما يصير عنا أعطال. رفعنا قياسات المنطقة اللي بدنا نبني فيها، وهلأ صار وقت نرجع للشغل بالأرض، نجهز الأرضية لنصف عليها الكرفان ونأمن مصدر للمي. ضايل علينا تنك المي، ولازم أسوي هون باد عشان أصف عليها الآرفي، ونبلش شغل في موقع البيت ونعمل ليفلينج مثل ما حكى فادي. ورجعنا لتعباية الديزل الصباحية. اليوم السكيد ستير بدي أروح أستلمه، بدهم يجيبوا لي إياه كمان شوي، وأبلش أجهز المصف تبع الآرفي. يعني خلص هانت العد التنازلي، سون على الأرض. هاي وصلت السكيد ستير. اليوم الشغل عنا بالمنطقة تبعت الآرفي، لازم أجهز مكان للآرفي ومكان لتنك المي، وبدي أنظف المنطقة اللي فوق، الأماكن اللي ضل فيها شوية محلات عالية بدي أعمل جريدينج. هاي المنطقة اللي بدي أصف فيها الآرفي، لسه بدها شوية تنظيف. البلان هون ينحط الآرفي أو هون، بعدني مش متأكد، بس الشغلة كيف بدي أفوته بالسيارة. عم بفكر ألف من هون من الدرايف واي وألف وأجيبه هون، لأنه بدي الجهة اللي فيها الشبابيك الكبيرة تكون بهذا الاتجاه عشان ناخد شمس أكتر ما يمكن. وهون مش قادر أتحرك بالماشين لأنه هون في السبتك تانك، المفروض ما أطلع عليه، ما أمشي عليه. هلا الخطة كالآتي: أنظف محل الآرفي، وبدي أجيب لود أو تنين جرافل عشان أفرد، عشان الآرفي يكون قاعد على جرافل. وبدي أرجع كمان أعمل ريتاتشنج على الدرايف واي لأنه المرة الماضية كان الوقت كتير قصير. بعدين بدي أجيب تنك مي، على الأغلب تنك المي راح أحطه بهديك المنطقة. غبرة مخيفة عشان صلها كم من يوم ما عم بتشتي، أو مش كم من يوم، هي فعليا ما شتت شتوة مرتبة من شهر تقريبا. اجا كم من يوم فيه شوية شتاء بس اشي خفيف كتير، يعني الأرض ناشفة، التراب عم بعفر عفر. قطحت بالشجرة نزلتها. شوف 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 شوف، نمل طلع كاين عم بنخر بالشجرة قاعد، يعني sooner or later كانت راح تموت لحالها، وإجا وقت الترويحة.
وين رايحين نحن؟ وين رايحين؟ وين يونان وين رايحين؟ To the pumpkin patch. علي صوتك طيب. The pumpkin patch. على البامكن باتش. قطار معمول من البراميل. اليوم عملت حفلة تنظيف للأرض الساحة اللي تحت، بس هلا صار في عندي كوام اشي مرتب على الآخر، مش عارف شو بدي أسوي فيهم هدول.
بدي أجرب أشوف إذا في حدا في عنده دامب تراك بيجي بيحملهم كلياتهم وبياخدهم بكبهم بمحل معين. قاعدين عم نشوف تبعون كونكريت عشان ناخد فكرة كيف ممكن الأساس تبع البيت يكون. عندنا مشكلة إنه المكان اللي اخترنا نبني فيه البيت فيه منطقة عالية شوي ومنطقة واطية. هو تقريبا 2 فيت، يعني حركة 60 سنتي الاختلاف. فعم بحكي لي بقدر أعمل لك يعني إنه بزبط تعمل الباد على هاي المنطقة وتعبي هاي المنطقة بالإسمنت اللي واطية شوي، بس تكلفة تبعتها طبعا بدها تكون أعلى. فالخيار الثاني وأني أحفر من الجهة العالية ما بزبط. ليش؟ لأنه ما بدي أسير أوطى من مستوى السبتك عشان التصريف. فالخيار الآخر اللي موجود إنه أعبي المنطقة، أجيب فيل ديرت وأعمل ليفل. فبدي أستنى، في كمان واحد إجا قبل يومين بس عم بستنى أخذ منه تفاصيل أكتر وسعر عشان نعرف نقرر. not bad. هاي تحت هون نظفتها منيح، بس هدول الكوام لازم ألاقي لهم حل. هلا وقت شو نسوي؟ نعبي ديزل ونفكح. اشتريت تنك المي، حكيت مع الزلم اللي بده يوصل لي اياه اللي في عنده تريلر مسافر طلع. هلا في واحد جاييني على الارض بده يشوف الملش والوسخ، الاشياء اللي مكومه عشان ينقلها. بعرفش كأنهم بيجوا بيشوفوا نوعها وحسب نوعها ببين معاهم وين بأنو دامب ستيشن بتروح. هلا اجا تبع اللي بده يجي يشيل يعمل حموله، بس حكالي بدي اشوف وين بدي اوديها، وطلع بيشتغل كونكريت. فحكيت له هيك بدي اسوي هون كونكريت باد، او بسموها مونوليثيك سلاب فاونديشن، وبده اياني احط ماركس. اعطاني الفلاجز تبعون اللي بنعمل فيهم، بحددوا فيهم الفاونديشن تنغز بالارض عشان يجي ويقيس على بسموه روتري ليزر عشان يشوف قديش الارتفاعات تبعتها ويقدر يعطيني سعر. المشكلة لحالي رند مش معاي، فبدي أقرر وين بدهم ينحطوا، لأنه أنا هو بكرة الصبح بدي يجي ياخد قياس، وأنا بكرة الصبح في عندي مشوار على مدينة اسمها نوكسفيل، تقريبا بعيدة 2 ساعة عني، عشان موضوع السولار سيستم. كلياتها ستامبس. فورستري مالتشر الحلو فيها بس تيجي بتنظف كل شيء، بس شو بتترك وراها؟ بتترك مالتش وبتترك ستامبس بالأرض. فالواحد وهو ماشي بهاي بكون قاعد عم بمشي بنظف، بسحب فجأة بتضرب بستامب بتنتع. عم بنظف شوي من البرشز هون بهاي المنطقة. وير هاوس تبع سولار بانلز. مليون نوع، مليون موديل، كل واحد فيه اوبشنز شكل. هدول بانلز بسموهم باي فيشل، بياخدوا شمس من الجهتين. هاي البانل 650 واتس، ضخمة.
هيك صار في عنا سولار بانلز، بس السولار بانلز عشان يشتغلوا بدهم باقي الأغراض، بدهم انفرتر وبدهم بطاريات والسولار ماونت اللي بركب عليه البانلز. الشركة اللي عملت معاها الأوردر لسه بدها أسبوع كمان عشان تشحن لي، مضغوطين. ف يعني مش راح استفيد هلا من السولار بانلز، بدي استنى لحد ما توصل باقي الأغراض. ممكن أبلش أحضر الموقع تبعهم وين بدي أركبهم وبس. اليوم عجقة. أول إشي بده راح يجي تبع الدمب تراك عشان يحمل هدول الأشياء اللي ظلت مرمية على الأرض، وبده يجي كمان واحد عشان يحط لي جرافل. أول لود راح، بده يروح يفضي ويرجع عشان يحمل اللي بعده. وحكوا معي تبعون اللي بوصلوا الجرافل هايهم بالطريق لعندي عشان يبلشوا ينزلوا لي. التلويدة اللي بعدها الشاب هذا بحكي لي يعني أنا آسف أخذت عم بعمل شغلك، يعني هو بعتذر لي إنه هو قاعد عم بسوقها. عملت حالي زعلان، هو مش عارف إني أنا بدي أروح أبوسه عشان عم بيسوي هاي الشغلة. كلها غبرة، لأنه بس يرفع هاي الباكت ويدبها جوا التراك، الغبرة بتنعف بطريقة مخيفة والله. سيارة رايحة وسيارة جاي، وهاي اللود الرابع عم بعبي فيه. والله أنا كنت مفكر كل اللي موجودين عندي بيطلعوا لهم 5-6 لودز، بس لساته في أول بايل وهذا اللود الرابع. فردت الجرافل اللي جابوا لي إياه، يعني بلشت تصير أحسن، بس لسه بدها شوية شغل. هاي اللود الثالث، وهاي كمان لود وصل ودمب تراك. صار جاي نقلة 5 ولساتنا ما خلصنا من أول بايل. بايل هاي وهديك واللي بعدها، وفي اللي تحت كمان. وهيك خلصنا جرافل لليوم، وعم بفكر كمان احط شوية جرافل محل ما بدي احط تنك المي، مع انه تنك المي افضل انه ينحفر وينزل بالارض شوي عشان نبعده عن التجمد. لود رقم 8 بعدني شغال على هاي، حطيت ستيك عشان اعرف وين موجودة ما اجيش اطلع عليها. لود رقم 9، بس هاي اللي مش راضية تعمل ليفل معاي، مش قادر اقرر. بالعين صعب شوي موضوع الليفلينج. لود رقم 10، وهي اللود رقم 12، وبعدها لسه الكومة موجودة. ومكان الار في جاهز، يوم السبت راح يجيبوا التانك. بقدر انقل هون، وبقدر اسلك حالي على الجنريتر. اشتريت جنريتر بقدر اشغله واخذ منه كهرباء للار في، بس ما بدي اعتمد عليه لانه شغلته غلبة. الواحد بده يضل يروح يعبي بنزين ويرجع يعبي جوا الجنريتر، فقصة طرمة.
أنا عم بحاول أنقل لما يكونوا البطاريات هون أتليست، لأنه بصير حتى لو ما ركبت البانلز بصير أشحن البطاريات عن طريق الجنريتر. وهون بتنسي اللي انتبهت عليه إنه مع أصغر عاصفة الكهرباء بتقطع. يعني هذا إحنا لسه ما شفناش عاصفة كبيرة، شغلات صغيرة وعم تقطع الكهرباء. فأنا بالنسبة لإلي السولار سيستم أساسي، بقدر أبلش فيه بحجم صغير ولاحقا بقدر أكبره، الواحد بيقدر يوصله للحجم اللي بده إياه. وهلأ أسعارهم بلشت تنزل، صار في منافسة، صار في تكنولوجيا جديدة. راح أحكي عن هاي التفاصيل كلياتها لاحقا. هذا الموضوع كتير مهم وأخذ مني وقت كتير طويل. صبحنا على تعباية الديزل. شوفوا معنا هالكازية وراها مزرعة. هاي كازية جاية بالباك رودز، يعني جوا الحواري جوا المزارع. كازية صغنوطة. يعني كنت حاب أصور لكم جوا بس عجقة. كل الختاير اللي بالمنطقة بصبحوا ملتمين هون بالكازية، عندهم قهوة وعندهم ساندويشات، بسكت بسموه. طبعا شو ساندويشات على الصبح بيعملوا؟ ساندويشات لحمة في ساندويشات ساسج مع بيض، بس الأغلبية ساندويشات لحمة تندرلوين وما بعرف شو. وكمان ساعة زمان ببلشوا يقلوا دجاج. أكيد جاي يدور على مي هاد، لأنه صلها زمان ما شتت، فجفاف بالمنطقة. شوفوا هالفيلم وأنا عم بعمل جريدينج خبطت بهاي انكسرت. بدي أرجع هلأ أفتح هون عشان أعرف أقصها وأجيب قطعة وألزقها، قصة طرمة يعني. وهاي تانك المي وصل. وهيك صار عندنا تانك مي عقبال ما يصير عندنا مي. هلا هذا لازم اركب له فيتنجز. انا اللي كنت عم بفكر فيه اني احفر هون، احفر بالارض واوصل المي لموقع الار في عشان بفترة التجمد والى اخره. هو الصح انه هذا كلياته لنصه ينزل تحت الارض، الصح، بس بده جرافة. هلا مش وقته. حطينا التانك وقاعد عم بتطلع على المنطقة هاي اللي هون حكيت لكم حابة اعمل فيها بوند. موقعها ممتاز لانها هي اوطى منطقة بالارض. حلو بهاي المنطقة انها بتاخد مي من جميع الجهات. هديك المنطقة اعلى منها وهاي المنطقة اعلى منها وهاي نفس الاشي وهاي نفس الاشي. يعني السبوت كأنه عم بيحكي لي أنا جاهز هون أسير بوند. خلصت شغل في البوند. يعني تقريبا طلع الارتفاع تبعها، حفرت لغاية 1.5 متر و60. ما بدي إشي أكتر من هيك. ما بعرف إذا مبينة. طبعا بدنا شغل هون 3 أيام بالتشينسو عشان نشيل الشجر. الأرض كتير طرية، كل ما أحفر أكتر عم بتصير الأرض أطرى. ما بعرف إذا هذا النوع من الطين بيمسك أو لا، ما قلنا غير نجرب. الحل الثاني إني أجيب الكلي وأحط في الأرضية تبعتها وتتكبس. بس هذا المشروع أنا مش مستعجل عليه. مسكت مي مسكت، ما مسكت
بنرجع بنعالجها بنشوف شو بنعمل فيها. بس مبدئيا موقعها جميل جدا. من أول ما فتت هون على هاي المنطقة بالأرض لما كان عم بنظف بالفورستري ملتشر، قلت هاي المنطقة خرج الواحد يعمل فيها بوند وكوخ صغير هيك بين الشجرات. إذا إجت شتوى قوية ممكن تعبيها إذا مسكت المي فيها طبعا، لعل وعسى. بنوافيكم بالتفاصيل. على المنطقة اللي انت نظفتها كنت بتعرف انه فيها هيك فلات سبيس، فلات اريا، يعني ممكن الواحد يعمل مثلا ريزد بيدز هناك. هون بنحط ريزد بيدز. شو بدك أحلى من إنه هاي المنطقة يكون فيها شو اسمه ايش يكون فيها؟ زريعة وأشياء وخضار وفواكه وبقر وغنم. لا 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 قطيع لا على لا لا قولتك. لا لا